السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي ومتتبعات قناة عالم أم الحلوين. مرحبا بكم معايا مرة أخرى في فيديو جديد ووصفة جديدة. وصفة اليوم إن شاء الله غادي تعجبكم، وهي وصفة سهلة ومحتاجينها بزاف ديال الناس، لأن كيف تتعرفوا مؤخرا يعني أغلبية الأسر اللي تصابوا بنزلات البرد وزكام وكحة، يعني كبار وصغار، كتلقى أي أسرة كاملة مصابة بهاد نزلة البرد وتيعانيو من هاد الكحة. بالنسبة لهاد المشروب اللي كتشوفوا عنده واحد المفعول يعني سريع ومجرب بطبيعة الحال مني أنا شخصيا ومن الأسرة ديالي. فيه مكونات بساط والطريقة بسيطة، ولكن إن شاء الله غادي تشافوا بهاد الدواء. وطبعا الشافي هو الله، اللي كنتمنى أن يرفع عنا هاد الأوبئة وهاد الأمراض ويشافي كل مريض يا ربي. بلا ما نطول عليكم لا فيديو بزاف، غادي نمشيو مباشرة للمكونات هاد الوصفة اللي هي سهلة وموجودة في كل بيت. أنا عندي قطعة ديال الزنجبيل طري، إلا ما كانش راه تيتباع في محلات العطارة. عندي معلقة ديال كركم أو خرقوم بلدي مطحون على اليد، من الأحسن باش يكون عنده داك الفائدة وكتكون فيه داك الريحة مجهدة ديالو. عندي حامضة اللي غادي ندير نصف نعصرو نصف نقطعو، وعندي معلقة عسل. من الافضل يكون حر، ما كانش المهم يكونش عسل مزيان. المهم حنا الغرض ديالنا هو انه يحلي هاد المحلول او المشروب اللي باغي نديرو. في زلافة او اناء ناخدو باش نخلطو هاد المكونات. درنا في الاول معلقه ديال الكركم بلدي مطحون كيف قلت لكم، يكون جديد يعني مطحون، ماشي لانه قد ما قدا ما كتبقاش فيه ديك الريحه النفاذه وداك المفعول ديالو، احسن يكون جديد. وغادي ناخد نصف حامضه، غادي ناخد العصير ديالها باش نخلط هاد المكونات، لان حتى الحامض فيه فيتامين سي اللي مهم بزاف لنزلات البرد. وهاد الوصفه كيف قلت لكم خاصه جدا للكحه، يعني اللي تيعاني من الكحه او جفاف الحنجره، ولا بعض المرات الحنجره كنحسوا بها بحال اللي بحال اللي مدبوحه ولا بحال هاد الشكل، يعني هذه راها وصفه فعاله ليها. غادي نضيف هنايا مبشور ديال الزنجبيل طري، يعني بالنسبه لك القطعه تناخذوا القليل منها ماشي بزاف. وهنا نصف الحامضه اللي تبقى ليا قطعته هكذا طريفات صغار. غادي نخلط هاد المكونات كاملين صافي، ونحاول نخليهم يندمجوا مع بعضهم، والحامض يطلق العصير ديالو تقريبا خليوها شي ساعه، لانكم فاش غادي من ورا ديك الساعه غادي تلقاو يعني العناصر اندمجات والحامض طلق العصير ديالو كيف تتشوفوا هنا من بعد ما تركته واحد الساعه. صافي دابا الوصفه ديالنا راه واجده. غادي ناخذ الكاس اللي غادي نوجد باش نشربو، غادي ناخذ معلقه من الخليط. ومن الافضل هذا المشروب نشربوه يعني قبل النوم، ما نشربوش نبقاو نتحركوا، يعني شربيه في اللحظه اللي غادي تنعس تغطى، وان شاء الله راه من بعد يومين 3 ايام غادي تبان لك نتيجه اللي مرضيه بزاف. هنا غادي نفرغ فيه الكاس ديال الماء اللي غليان بزاف، يعني كيف شفتوا راه بخار طالع من الماء صافي. ونحاول نغطي على هذاك الكاس ونخليه حتى يدفى. تيدفى عاد غادي نصفيه ونشربو. بالنسبه لباقي الخلطه بطبيعه الحال غادي ديروها في شي اناء زجاجي اللي عنده الغلاقه، ممكن نحتفظوا بها في الثلاجه مده 3 ايام. ونتمنى انكم من هذو 3 ايام ما تعاودوش تستعملوها، لان ان شاء الله غادي تكون الكحه مشات ويكون الشفاء باذن الله سبحانه وتعالى. وصدقوني وصفه رائعه كيف قلت لكم، جربتها وعندها مفعول يعني سريع جدا الحمد لله. لان نحاولوا نعاونوا بهذه الوصفات الطبيعيه، لان شي مرات تنتقهروا بالدواء.
هنا من بعد ما دفى ليا داك المشروب صفيته وغادي نشربوه بألف هنا وصحة وشفاء يا ربي لكل مريض. يعني هذا هو المشروب ديالنا اللي شفتو يعني ساهل وبالزربة غادي توجدوه، ولكن راه غيعجبكم الحال وغادي تلقاو عليه واحد النتيجة اللي زوينة من بعد ما غادي تستعملوه. وشربوه الكبار والصغار، يعني أطفال من وراء 3 سنين والفوق، يعني ما غاديش تعطوه للرضاع ولا بطبيعة الحال. نتمنى هاد الوصفة إن شاء الله تعجبكم وتنال الاستحسان ديالكم وتبارطاجيوها مع الأصدقاء والأهل ديالكم باش تعم الفائدة والكل يستافد، وإن شاء الله بالشفاء يا ربي لكل مريض. إلى هنا نقول لكم مع السلامة، وإلى فيديو جديد ووصفة جديدة، مع تحيات عالم أم الحلوين.